لاعب الرجاء الجديد، لاعب الترجي السابق هاني عمامو. السن ديالو 26 سنه، كيتعتبر باقي لاعب اللي صغير في السن، بنيه جسمانيه رائعة ورائعة جدا، في الطول متر 89، في التدخلات قوي وقوي جدا. عنده توقع جيد للكره، عنده التدخلات الانتحاريه. تنظن بانه لاعب غيكون في المستوى وغيكون ربح كبير لفريق الرجاء البيضاوي، رغم انه ما لعبش مقابلات كبيره. كيف ما كنشوفوا هنايا في ال man to man كيكون قوي، التدخلات ديالو ما كيتقلبش بسهوله. هنايا كنشوفوا التوقع ديالو للكره، وهنا كذلك ما كيتدريبلاش بسهوله، لاعب كيتوقع الخصم فين غيلعب الكره. كنظن بانه هذا اللاعب هذا غينفع فريق الرجاء البيضاوي، وبالخصوص في هذوك المواجهات المباشره.